يا رب، يا رب احفظ لنا من أحببنا، وأصلح لنا من أنجبنا، واجعل جنتك مكانا لمن فقدنا. اللهم إني أسألك أن تنزل السكينة في قلوبنا، وتديم الابتسام على محيانا، والسعادة في بيوتنا، والصحة في أبداننا، والتوفيق في حياتنا، والأمان في بلادنا، والنور في وجوهنا، وأن تغفر لنا ولوالدينا وذرياتنا وأحبابنا وكل عزيز علينا. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.